انا حسيت هي موديلها للمكتب يعني هيك فخمة اكثر. هاي قال هو نقى هاي، قال شوف شان الضوء ما الفكرة يكون وين؟ مزعج. انا بالمكتب ماشي، روحي هيك شوي، هاي وراي بدها تكون مثلا انا فاتح live او مثلا كذا، هي محطوطة وراي، هي رح تكون مزعجة لأن انا باكل هم عيونكم يا عيوني انتم. طلعوا شلون هيك وقحه هيك عامله. إيه بس طلع هي قربي عليها، قربي عليها، طلعوا شو قد على النظر مزعجة للعين. اذا حدا عم انا حاط مثلا قاعد فاتح live وهي وراي، فهي هون عندكم طلعوا ضوء شو قد هادي. ايه هيك صرناها. طلع شو قد ضوء هادي. إيه. عن جد ما بتزعج زي هيك رواق ورا، انا بحس هي اجمل. انا ولا هو رح احط لكم تصويت هلا قبل ما نطلع، ما رح اشتري هلا، طول بالك، حاعمل فرمه بالسوق وارجع. فرمه بالسوق. برمي. ايوه وحده. لازم الزلمة باغراض البيت يكون مطيع لمرته، لازم يعني okay حلو واحد ياخذ ضلت علي لعملت اللي براسها، ضلت علي لعملت اللي براسها، ما خلتني اجيب الا اللي بدها اياها. والله حلو، بكره بتشوف هلا، مو بكره، هلا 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 بس نص ساعة بدك تشوف جماليتها بالمكتب. عاملي لي mention خلي يجوا يشوفوها عندي بمكتبي، بس إيه؟ حتى مكتبي، حتى مكتبي ما تخليني اتصرف على كيفي فيه. لك الحق، مو لك الحق علي انا. بسم الله الرحمن الرحيم، ليش هيك تحولتي؟ بسيطة. ليش هيك تحولتي؟ طولي بالك علي شوي.